بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج ما كان على النبي من حرج سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون يخشون أحدا إلا الله يخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله
ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العلي العظيم.